Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de l'informatique gestion pour les classes de deuxième année de cycle secondaire collégial. On va commencer. Environnement matériel d'un système informatique. Chapitre 1, configuration monoposte. يعني مميزات الحاسوب الواحد. Introduction, مدخل. La configuration d'un ordinateur est l'ensemble de ses caractéristiques techniques. La configuration يعني مميزات واحد l'ordinateur وهو مجموعة ديال المميزات اللي هي تقنية. 2. Définition des éléments les plus importants dans une unité centrale. يعني واحد التعريف ديال المكونات المهمين يعني الأكثر أهمية بالنسبة لواحد الأونيتي سنترال. بلاتي عندنا لو et l'organe qui fait le traitement des informations. يعني عندنا هنا واحد الفراغ. Le et l'organe qui fait le traitement des informations. عندنا واحد التساؤل اللي غادي يكون مطروح اشنو هو l'organe qui fait le traitement des informations. الميكروبروسيسور. اشنو هو الميكروبروسيسور؟ هو المعالج اللي هو هذا اللي تنشوفوا فيه الان، وهذا راه واحد النوع اللي تنسميوه البنتيوم 4. بنتيوم 4. Il est caractérisé par من المميزات ديال هذا الميكروبروسيسور اللي هو هذا عنده جوج المميزات سون تيب اي سا فيتيس. سون تيب النوع ديالو، سا فيتيس السرعه ديالو. بالنسبه لو تيب غادي نلقاو هاد الانواع ديال لي تيب ديال لي ميكرو بروسيسور. عندنا البنتيوم 4 اللي هذا نوع منهم كور ديو ولا كور دو ديو او بيان اي 3 اي 5 او بيان اي 7. غادي نمشيو الان الى سا فيتيس. الفيتيس نلقاوها اما 800 ميجا هرتز او بيان 2 جيجا هرتز او بيان 3.8 جيجا هرتز. هادو هما لا فيتيس اللي تنقدروا نصيبوها عند واحد الميكرو بروسيسور اللي هو واحد المعالج. La mémoire vive permet de conserver les données temporairement car il s'efface lorsqu'on arrête l'ordinateur. شنو هو الحاجه اللي غادي تسمح لنا ولا تمكننا من المحافظه على لي دوني ديالنا مؤقتا بمجرد ان نستنطفوا لورديناتور صافي تيتمسحوا؟ فهي la RAM وهي الذاكره الحيه mémoire vive permet de conserver les données temporairement car elle s'efface lorsqu'on arrête l'ordinateur. Elle est caractérisée par sa capacité يعني المميزات ديالها بالسعه. عندها واحد المميزات ديالها اللي تتميز في السعه 512 ميجا اوكتي 1 جيجا اوكتي 2 جيجا اوكتي. هذه بالنسبه للكاركتيرستيك المميزات ديال هاد الرام. السعه ديالها تتكون اما 512 ميجا اوكتي او بيان 1 جيجا اوكتي ولا 2 جيجا اوكتي. Le permet de conserver les données à long terme. شنو هو الشيء ولا هاد الحاجه اللي تتمكننا من المحافظه على لي دوني ديالنا à long terme يعني لواحد الاجل يعني لا باس به طويل لواحد المدى طويل. et elle est caractérisée par sa capacité وعندها واحد المميزات ديالها في السعه. فعندنا هو لو ديسك دور هو القرص الصلب اللي هو اللي تيمكننا من المحافظه على لي دوني لواحد المده طويله. نعاود هاد لا فراز هادي لو ديسك دور permet de conserver les données à long terme. Il est caractérisé par sa capacité. تيتميز بواحد السعه ديالو اللي هي اما تتكون 160 جيجا اوكتي او بيان 500 جيجا اوكتي او بيان 1 تيرا اوكتي. 3. Les caractéristiques techniques générales d'un ordinateur. المميزات التقنية généralement يعني على الإجمال ديال واحد الأورديناتور. عندنا هما le type et la vitesse du microprocesseur. سبقنا تكلمنا على الميكروبروسيسور هو المعالج يعني، وعندنا كذلك لا كاباسيتي دو لا رام السعة ديال هاد لا رام، لا كاباسيتي دو ديسك دور، وكذلك
الكاباسيتي وهي السعه كذلك ديال لو ديسك دور اللي تنخزنوا فيه لي زانفورماسيون. غادي نعاود لكم لي كاركتيرستيك تكنيك جينيرال دان اورديناتور. شنو هما المميزات التقنيه بالاجمال ديال واحد اورديناتور؟ تيتمثلوا في ثلاثه ديال لي بوين، ثلاثه بالضبط. يعني عندنا هاد لي 3 بوين. اولهم عندنا لو تيب اي لا فيتيس دو ميكروبروسيسور، النوع والسرعه ديال المعالج ديالنا. كذلك عندنا لا كاباسيتي دو لا رام، عندنا لا كاباسيتي وهي لا كاباسيتي دو لا رام وهي السعه ديال الذاكره الحيه. لا كاباسيتي دو ديسك دور وهي السعه ديال القرص الصلب. l'unité de mesure de la vitesse du microprocesseur. شو تقولنا هذا العنوان هذا؟ l'unité de mesure وهي الوحدة القياس de la vitesse ديال السرعة du microprocesseur ديال المعالج ديالنا. يعني الوحدة القياس ديال السرعة ديال المعالج تتكون بأش من وحدة وهي الهرتز. الوحدة ديال الهرتز اللي ترمزوا ليها بأش زد. وكذلك لدينا الفيتاس دو بروسيسور سو ميزور ان هرتز اللي هي اش زد. ان هرتز est égal à une opération sur seconde اللي هي واحد العملية على واحد في ثانية. ان هرتز تساوي لينا المقدار ديال هاد ان هرتز اللي هو واحد العملية في واحد الثانية. عندنا هاد لي سامبول هادو ك هرتز يعني كيلو هرتز، ام هرتز تنرمزوا ليها ميجا هرتز، جي هرتز يعني تنقولوا جيجا هرتز. فهادو هاد لي سامبول هادو لابريفياسيون ديال هاد الكلمات هادو، ولا بد انكم تاخذوا عليهم تعرفوهم شنو كيفاش نطقوهم، يعني كيلو هرتز، ميجا هرتز وجيجا هرتز. فعندنا هنايا هاد السين هادي ولا هاد الشيمه هادي جيجا هرتز. هاد 1 جيجا هرتز المقدار ديالها 1000 ميجا هرتز، و 1 ميجا هرتز اللي يمثل لينا واحد 1000 كيلو هرتز، و 1 كيلو هرتز اللي تعطينا النسبه ديال 1000 هرتز. يعني من هنايا لهنايا مرورا تنمروا تيكون بيناتهم 1000. يعني شحال من جيجا هرتز شحال فيها من هرتز؟ فيها 1003. Remarque, un microprocesseur ayant une vitesse égale à 2 GHz pour faire 2 fois 1000 fois 1000 fois 1000 opérations par seconde. يعني أن الميكروبروسيسور عنده واحد السرعة اللي هي تساوي لنا 2 ديال جيجا هرتز اللي ممكن أننا نعملوا بها، وهي 2 في 1000 في 1000 في 1000 عملية par seconde. بالنسبة للثانية un processeur ayant une vitesse égale de 2,7 GHz pour faire إلا بغينا نحسبوه يعني تنديرو 2.7 في 1000 في 1000 في 1000 اوبيراسيون بار سكوند. هذا بالنسبة شنو الفرق ما بين هاد لافراز وهاد لافراز؟ أن الميكروبروسيسور الفيتاس ديالو تيساوي لنا 2 جيجا، وبالنسبة لأن بروسيسور الفيتاس ديالو تيساوي لنا 2.7 جيجا هرتز. يعني كاين هنا الفرق ما بين هذا أنه ميكرو بروسيسور وهذا بروسيسور. الميكرو بروسيسور الفيتاس ديالو 2 جيجا هرتز، وبالنسبة للبروسيسور الفيتاس ديالو 2.7 جيجا هرتز. باش تعقلوا عليهم أن دائما الميكرو تيكون صغر، الميكرو تيكون صغر، يعني القيمه ديالو هنايا في الفيتاس 2، ولكن البروسيسور 2.7 كبر منه. غادي نحاولوا اننا نمروا ال4 l'unité de mesure de capacité de mémoire disque dur RAM clé USB. La capacité d'une mémoire se mesure en octets, bytes en anglais. Dans un octet, on peut stocker un seul caractère, lettre, chiffre, symbole. عندنا ان اوكتي هو الكيلو اوكتي، ام او ميجا اوكتي، جي او جيجا اوكتي، تي او تيرا اوكتي. جو ريبيت، كا او كيلو اوكتي، ام او ميجا اوكتي، جي او جيجا اوكتي،
TO تيرا اوكتي. هادو دي سين لابريفياسيون ضروري انكم تعرفوا عليهم وتعرفوا تقراوهم. فالكا هو الكيلو، الام الميغا والجي جيجا والتي تيرا. La capacité d'une mémoire se mesure en octets. يعني السعة ديال واحد الميموار تتقاس لينا بالاوكتي. Dans un octet, on peut stocker un seul caractère. يعني في واحد الاوكتي un seul octet تيمكن لينا اننا نستوكيو يعني نخزنو واحد الكاركتير. لتر تيكون اما لتر ولا شيفر ولا سامبول. فعندنا واحد جيجا اوكتي. الا كنا غادي ندوزو من الجيجا الاوكتي للميغا اوكتي تنضربو في 1024. الا بغينا نمرو من الميغا اوكتي الكيلو اوكتي كذلك في 1024. وإلا بغينا نمرو من الكيلو اوكتي للاوكتي تنضربو في 1024. في حالة ما بغينا نمرو من الجيجا الاوكتي للاوكتي يعني تنضربو في 1024 و3. يعني هادي وهادي وهادي تنضربو في 1024 و3. غادي نمشيو لهاد البتي غومارك. Dans une RAM de capacité 512 mégaoctets ou 512 MB, on peut stocker شحال ممكننا اننا نستوكيو في من كاركتير. عندنا هاد 512 ميجا اوكتي حنا هنايا، يعني حنا كاينين هنا ميجا اوكتي. شحال ممكن لينا اننا نخزنو، شحال خصنا نخزنو من اوكتي؟ يعني من هنايا لهنايا شحال غنخزنو؟ غادي نشدو هاد الميجا اوكتي عندنا 512 غادي نضربوها في الاولى في 1024 والثانيه يعني هي 512 مضروبه في 1024 على بيسونس 2 ou bien تنضربوها 512 في 1024 في 1024. فهذا هو الحساب ديالها. Dans un disque dur capacité 80 جيجا 80 جيجا اوكتي on peut stocker شحال ممكن لينا اننا نستوكيو، شحال ممكن اننا نستوكيو. يعني احنا فين كاينين دابا؟ عندنا جيجا اوكتي. وحنا تنعرفوا مسبقا ان الوحده ديال لا كاباسيتي لونيتي دو ميزور هو الاوكتي. يعني من جيجا الاوكتي للاوكتي شحال عندنا؟ 1400 الاولى 24 الاولى و1024 الثانيه و1024 الثالثه. يعني دوم عندنا حنايا 80 جيجا اوكتي. فتنشدوا هاد 80 تنضربوها في هاد الثلاثه ولا تنكتبوا الكتابه الاخرى اننا تنشدوا 80 تنضربوها في 1024 على بويسونس 3 على بويسونس 3. Sixièmement, pour connaître la vitesse de microprocesseur et la capacité de la RAM. لمعرفة سرعة ديال المعالج ديالنا et la capacité de la RAM وكذلك السعة ديال لا RAM. شنو خصنا نديرو؟ يعني سو ويندوز 7 يعني في الاورديناتور اللي الويندوز ديالو 7 اون في ان كليك دروا سور اورديناتور. يعني تنكليكيو على الاورديناتور اولا هكا. ملي تنكليكيو عليه تيفتح لينا تيعطينا اوفغير. تنزلو حتى لهنايا تنشوفوا هاد لو مو بروبريتي تنكليكيو عليها من بعد ثاني. ملي هاد تتكليكي على بروبريتي تتفتح لك هاد لاكاز هادي. فتتكليكي تشوف ان هنايا فين تتعطينا لي فيتيس ديال لي ميكرو بروسيسور. يعني هنايا ها هو عطانا بروسيسور وعطانا ميموار انستالي. يعطينا هاد لي زانفورماسيون. الوقت اللي الا بغينا اننا نتعرفوا على لا فيتيس دو ميكرو بروسيسور اي لا كاباسيتي دو لا رام بزوج بيهم. يعني فين تنمشيو للاورديناتور تنفتحوه تنكليكيو على اوفرير تنهبطوا ديريكتومون تنمشيو للبروبريتي. يفو تنكليكيو على البروبريتي تيدخلنا تيعطينا واحد لاكاز اللي تعطينا فيها لي زانفورماسيون على ياش على البروسيسور وكذلك على الميموار انستالي على هاد الذاكره المسجله اللي عندنا هنايا الذاكره اللي مانستاليه هنايا والبروسيسور وتعطينا هاد لي زانفورماسيون على حسب لي زورديناتور اللي عندنا. كل اورديناتور وغتشوفوا هاد لي زانفورماسيون تختلف من اورديناتور اخر. بالنسبه لهاد الاورديناتور اللي خدامين به لا مارك ديالو هو الاش بي. فكان هذا يكفي انكم طريقه بانكم تستخرجوا لي زانفو باش تعرفوا لا فيتيس لا فيتيس ديال الميكرو بروسيسور اي لا كاباسيتي دو لا رام. تنفتحوا الاورديناتور ديالنا تنكليكيو على اوفرير تنمشيو للخر ديال هاد لافيش هذا تنلقاو هاد الكلمات ديال
بروبريتي تنكليكيو عليها تندخلوا لهاد لاكاز تعطينا دي زانفورماسيون على البروسيسور وكذلك على الميموار انستالي. هكا تنكونوا تعرفنا على la vitesse du microprocesseur et la capacité de la RAM. Pour connaître la capacité du disque dur, يعني إلا بغينا نعرفوا السعة ديال الديسك دور. Double clic sur ordinateur, on obtient la liste de lecteurs de disque dur. يعني إلا بغينا نعرفوا la capacité de disque dur ما تيخصنا إلا أننا نكليكي واحد دوبل كليك على الأورديناتور غيفتح لينا وغيعطينا هاد ديسك لوكال سي وكذلك يعطينا عفوا ديسك لوكال دي فقط. فهذه هي طريقة باش أنكم تعرفوا على السعة ديال الديسك دور. Donc la capacité totale de disque dur est 115 plus 117 est égal à 232 gigaoctets. يعني من جبنا هاد القيم هادو ان الديسك لوكال سي عندنا 115 جيجا اوكتي والديسك لوكال دي عندنا 117 جيجا اوكتي. باش غادي نعرفوا لا كاباسيتي ديال هاد الديسك دور هما بجوج بهم هاد المجموع ديال هاد لي ديسك لوكال. عندنا الاولاني سي و دي فجمعنا 115 جيجا اوكتي مع 117 جيجا اوكتي اللي عطاتنا القيمة ديال 232 gigaoctets. Remarque, si la capacité de lecteur de disque dur n'est pas affichée, il suffit de cliquer sur le bouton droit de la souris sur ce lecteur et choisir la commande propriété. المفهوم من هاد لافراز هادي هو انه في حالة ما انه ما درش لينا وما نزلش لينا يعني لا كاباسيتي دو ليكتور دو ديسك دور ما شفناهاش ما عرفناهاش كيفاش غادي ناخذوها، فخصنا يكفي اننا تنكليكيو على لو بوطون دروات ديال لا سوري ديالنا. هذيك لا سوري تنكليكو على لو بوطون دروات وتنختاروا الوقت اللي تتفتح لنا هذيك ليماج تنختاروا من بينات هاد لي مو هادو، ما تنختاروش اوفرير ولا فورماتي ولا كوبيي ولا كريي، فديريكتومون تنمشيو للبروبريتي تنكليكيو عليها تما تنعرفوا لا كاباسيتي دو لوكتور دو ديسك دور. فكان هذا هو باش غادي نعرفوا لا كاباسيتي دو ديسك دور في حالة ما تعطاش لينا تنختاروا لو بوطون دروات ديال لا سوري تنكليكيو عليها تتفتح لينا وتمشيو ديريكتومون لا بروبريتي. voir la fenêtre suivante. عندنا هاد لا فenêtre الوقت اللي نزلنا واختارينا لو بوطون دروات وكليكينا ومشينا اختارينا لا بروبريتي. الوقت اللي غنكليكيو على بروبريتي غتفتح لينا هاد ليماج هادي بروبريتي ها هي دو ديسك لوكال سي. فتعطينا هاد لا فenêtre تتفتح لنا هاد لا فenêtre. هاد لا فenêtre شنو فيها جينيرال عندنا هنايا هاد لي زانفورماسيون هاد العدد هذا ديال ليسباس utiliser بالنسبه ل 6.86 جيجا اوكتي ليسباس ليبر وبالنسبه ل 297 تيتسمى لنا هذا هو توتال ديال لو ديسك دور. يعني ليسباس utiliser هاد المونطو هاد لو نومبر هذا زائد بلس 6.86 جيجا اوكتي تيعطينا 297 giga octet اللي تسمى la capacité totale de disque dur. La capacité totale de disque dur. فغادي نشوفوا هاد l'exercice numéro 1. Faites les transformations nécessaires. يعني نقوموا بهاد التحويلات التالية. عندنا 3 جيجا هرتز. شحال فيها من هرتز؟ يعني 3 جيجا هرتز. عندنا هنا جيجا هرتز. شحال فيها من هرتز؟ يعني فيها 1000 فيها 3 ديال الآلاف. إذا غنشدو 3 غنضربوها في F à la puissance 3. غادي نمرو ل 80 جيجا اوكتي. ال 80 جيجا اوكتي فغادي نعطيكم تحويلات ديال الاوكتي. جيجا اوكتي تتعطينا الميجا اوكتي وغنمشيو للكيلو اوكتي وكذلك غنمشيو للاوكتي. بيناتهم غنشوفوا باش نتحولوا. هنايا 1024 تنطلعوا ب 1024 دونك غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هاد 80 جيجا اوكتي شحال فيها من اوكتي.
80 جيجا. اتون جيجا اوكتي شحال فيها من اوكتي؟ يعني كذلك تنديرو 80 تنضربوها في 1000 او بيان تنقولوا اننا تنديرو 80 مضروبه في 1000 على بويسونس 3. 1000 على بويسونس 3 غادي نمروا ل 800 ميجا هرتز. الميجا هرتز عندنا هنايا 800 ميجا هرتز شحال فيها من هرتز؟ يعني الميجا هرتز هنايا غنديرو هنايا 800 ميجا هرتز شحال فيها من هرتز؟ يعني فيها غنضربو في الألف وهاد الألف، يعني عندنا جوج ديال الآلاف غنحطو غنديرو 800 في ألف أو بيان غنديرو 800 في 1000 على بويسونس 2. 800 في 1000 على بويسونس 2. غادي نشوفو دابا 512 ميجا اوكتي. 512 ميجا اوكتي شحال فيها من اوكتي؟ غادي نمشيو لهنايا نقلبوا على الميجا اوكتي. فين جاتنا الميجا اوكتي؟ هنايا هذه هي الميجا اوكتي. شحال فيها من اوكتي؟ يعني فيها 1024 فيها جوج ديال 1024. غنشدو 512 نضربوها في 1024 على بويسونس 2. في 1024 على بويسونس 2 عندنا 1 تيرا اوكتي. 1 تيرا اوكتي شحال فيها من جيجا اوكتي؟ فعندنا 1 تيرا اوكتي شحال فيها من جيجا اوكتي. إلا اعتبرنا أن تيرا أوكتي هي اللي تتكون قبل من جيجا أوكتي، فغادي يكون القياس ديالها ولا الحساب ديالها هو 1024. غتكون هنايا غنزلو تيرا أوكتي هنايا، تيرا أوكتي هنايا، يعني غتكون 1024. يعني تنبداو بتيرا أوكتي، الجيجا أوكتي، الميجا أوكتي والكيلو أوكتي والأوكتي، فهكا تيكونوا التحويلات. غنشوفوا ان تيرا اوكتي شحال فيها من اوكتي. يعني تيرا اوكتي شحال فيها من اوكتي؟ فيها 1024 مضروبه في 1024 في 1024 في 1024، يعني ان تيرا اوكتي هي 1024 على بويسونس 4. 1024 على بويسونس 4. Quatrièmement, on a l'unité de mesure des capacités de mémoire, disque dur, RAM et clé USB. فقياس وحدة السعة بالنسبة للذاكرات اللي فيهم ديسك ديور ولا رام واليو اس بي فتتقاسوا لنا بالاوكتي. والاوكتي عندنا كما الوحدات ديالهم، عندنا الاوكتي، الكيلو اوكتي، الميجا اوكتي والجيجا اوكتي وكذلك تيرا اوكتي. يعني الا بغينا نعرفوا هاد الوحدات هادو وهما هادو كيلو اوكتي تيتكتب هذه لابريفياسيون وهذه المو كومبلي. عندنا كيلو اوكتي، ام او ميجا اوكتي، جي او جيجا اوكتي وتي او تيرا اوكتي. فدائما غيبقاو تعطيو لكم تحويلات، يعني خصكم تحولوا. ربما يقول لكم الجيجا اوكتي شحال فيها من اوكتي، او بيان الميجا اوكتي شحال فيها من كيلو اوكتي، او بيان الميجا اوكتي شحال فيها من اوكتي، او بيان كذلك تيرا اوكتي اللي تتكون من وراء الجيجا اوكتي. تيرا اوكتي شحال فيها من اوكتي. يعني مرورا من وحده لوحده تنضربوا في 1024 1024. يعني من الميجا من تيرا اوكتي الجيجا اوكتي تنضربوا في 1024، ومن الجيجا اوكتي الميجا اوكتي 1024، ومن الميجا اوكتي الكيلو اوكتي 1024، وكذلك اونسي دو سويت من الكيلو اوكتي الاوكتي 1024. وإلا بغينا الوحده من تيرا اوكتي الكيلو اوكتي تنضربوا في 1024 على بويسونس 4. يعني تنضربوا في 1024 4 المرات، الاولى والثانيه والثالثه والرابعه. كان هذا بالنسبه لونيتي دو ميزور دو كاباسيتي دي ميموار ديسك دور رام او كلي يو اس بي. نشوفوا هاد لا رومارك اللي ديجا شفناها ولكن دابا عمرناها باش الا جاوبتوا عليها باش نديروا لا كوريكسيون. Dans une RAM de capacité 512 mégaoctets ou 500 mégabytes, on peut stocker, يعني الميجا الأوكتي هو البايت باللونجلي. on peut stocker 512 فوا، يعني شحال؟ يعني من الميجا اوكتي شحال فيها؟ من الميجا اوكتي الاوكتي شحال فيها؟ فيها 1024 يعني تنضربوا في 1024 ها الاولى ها الثانيه من الميجا اوكتي للاوكتي. يعني هي هذه غنديروا الكالكول، وهاد النجمه تنسميوها في الانفورماتيك هي الضرب، هي فوا. Dans un disque dur de capacité
80 جيجا اوكتي اون بو ستوكي، يعني 80 هنا غتكون 80 جيجا اوكتي. شحال فيها من اوكتي؟ فيها 1 2 3، فيها هذيك 80 اللي في الجيجا اوكتي مضروبه في 1024 3 فوا اللي هي هذه، يعني من جيجا اوكتي لاوكتي تنضربو في 1024 3 د المرات. ها هي فمن جيجا اوكتي اللي عندنا هنايا السؤال ديال فيه 80 جيجا اوكتي. 80 جيجا اوكتي شحال فيها من اوكتي؟ يعني فيها 1024 الاولى والثانيه والثالثه، يعني تنضربو في 80 مضروبه في 1024 في 1024 في 1024. هذه هي لا ريبونس. Pour connaître la vitesse de microprocesseur et la capacité de la RAM. قلنا باش غادي نعرفوا الفيتاس ديال الميكروبروسيسور ولا كاباسيتي دو لا رام. فكيف ما قلت لكم وشرحت لكم قبل اننا تندوزو هاد لي زيتاب، تنكليكيو على لورديناتور، تنمشيو لاوفرير، تنهبطو حتى البروبريتي وتنختاروا بروسيسور وتيفتح لينا بروسيسور، وكذلك تعطينا الميموار انستالي. فهنايا تعطينا لي زانفورماسيون على البروسيسور وكذلك على الميموار انستالي، تعطينا هاد لي زانفورماسيون. فهنايا هاد جي فهنا عطانا هاد لي زانفورماسيون ايكا، يعني هي التيب، هو النوع ديال هاد الاورديناتور. وبالنسبه لهاد 2.60 جيجا هرتز فهو الفيتاس. وعطانا هنايا بالنسبه ل 8.00 يعني 8.00 جيجا اوكتي بالنسبه لا كاباسيتي. فمني تنكليكيو على بروبريتي تتفتح لينا، تعطينا جوج فيها بروسيسور كذلك تعطينا ميموار انستالي. فتعطينا هذه زانفورماسيون، خصنا نعرفوا كيفاش نقراو هذه زانفورماسيون. فمني تنشوفوا هنايا Sixièmement, pour connaître la vitesse de microprocesseur et la capacité de la RAM, فكاين هاد لي زيتاب اللي غادي ندوزو منهم. كاين سو ويندوز، فهذا هو النوع ديال الاورديناتور فاش خدامين. اون في ان كليك دروا سور اورديناتور، يعني تنكليكيو على الاورديناتور بالبوطون دروات، فتنمشيو نختاروا نديرو اوفرير ونختاروا بروبريتي، يعني تنشدو هذيك لا سوري اللي عندنا في اللي نختاروا بها اللي خدامين بها في الاورديناتور. فتنختاروا لو بوطون دروات، ملي تفتح لينا تنختاروا بروبريتي. هاد البروبريتي تتفتح لينا الاورديناتور، تعطينا دو انفورماسيون على البروسيسور وكذلك تعطينا على الميموار انستالي. بالنسبه لي زانفورماسيون اللي تعطينا على البروسيسور تعطينا لو تيب ديالو والفيتاس. بحال هاد الاورديناتور هذا فيه التيب ديالو هو i5 والفيتاس ديالو هو 2.60 جيجا هرتز. اما الميموار انستالي ديالو ففيها 8.00 جيجا اوكتي. هذه هي لا كاباسيتي ديالو. فلازم انكم تعرفوا فين تيكون تيب وفين تيكون فيتاس وفين تيكون لا كاباسيتي. نحاول اني نكبر لكم. فهنايا لو بروسيسور هو هذا، عندنا فيه i5 هو لو تيب، 2.60 جيجا هرتز هو الفيتاس. وبالنسبه لا كاباسيتي تتكون عندنا في الميموار انستالي اللي هي 8.00 جيجا اوكتي. فهكا خصنا نعرفوا كيفاش نقراو لي زانفورماسيون في الاورديناتور. فاش شي واحد اللي فيكم اللي عنده الاورديناتور ديالو تيشد لا سوغي تيكليكي على البوطون دغوات، تيختار يعني تينزل من اوفر تيدوز هاد لي زوبسيون كاملين، تيوصل حتى البروبريتي تيكليكي عليها فتتعطيه البروسيسور، يعني تتعطيه لو تيب ديال الاورديناتور كذلك الفيتاس ديالو ولا كاباسيتي، غيلقاها في الميموار انستالي. كوم سا غتكونوا تعرفتوا على كيفاش تجبدوا السرعه، غادي تلقاو كيفاش غادي تلقاو يعني السرعه. La vitesse du microprocesseur et la capacité de la RAM. Septièmement, pour connaître la capacité du disque dur، يعني باش نعرفوا السعه ديال الديسك دور ديالنا شنو تنديرو؟ دوبل كليك سور لورديناتور، تنديرو واحد دوبل كليك، تنكليكيو دو فوا على لورديناتور، on obtient la liste de lecteurs de disque dur. فتيعطينا هادوك لي ديسك دور اللي عندنا ديسك لوكال وكذلك اللي عندنا مانستالي تما تينزل عندنا تيتفتح. فهنايا عندنا ديسك لوكال سي وديسك لوكال دي. دونك باش غادي نعرفوا لا كاباسيتي دو ديسك دور فتنلقاوها دائما هي بالاوكتي. فقلنا دائما هي تتقاس بالاوكتي. دونك فراه هي هذه، يعني 88.6 جيجا اوكتي
libre sur 115 جيجا أوكتي. يعني هذه المساحة اللي هي فارغة من بين 115 جيجا أوكتي. عندنا 105 جيجا أوكتي المساحة الكلية، واللي عندنا فقط اللي ليبر عندنا 88.6 جيجا أوكتي. اما بالنسبه للديسك لوكال دي فعندنا هو المساحه ديالو الكاباسيتي ديالو السعه ديالو 117 جيجا اوكتي، ولكن اللي ليبر فيه اللي حر هو هاد لابارتي هادي اللي فيها 4.75 جيجا اوكتي. فهاد لابارتي هي اللي هي فارغه، اما هذا كله عامر، وهذا التوتال ديالو هو 117 جيجا اوكتي. الفارغ فيه المساحه الفارغه هي 4.75 جيجا اوكتي. وكذلك عندنا الديسك لوكال نعاودها لكم سي اللي المساحه ديالو كامله هو 115 جيجا اوكتي. المساحه الفارغه ديالو اللي هي 88.6 جيجا اوكتي. كان هذا هو كيفاش غادي نعرفوا لا كاباسيتي دو ديسك دور. بالمجمل تنقولوا ان الكاباسيتي جينيرال او بيان توتال ديال الديسك دور ديالنا هما هاد جوج ديال الساعات اللي عندنا، هي 115 زائد 117. هادو هما لا كاباسيتي توتال ديال هاد الديسك دور ديالنا اللي غتعطينا 232 جيجا اوكتي. 232 جيجا اوكتي. وإلا بغينا ليسباس ليبر اللي عندنا في هنايا فتناخدو هاد لابارتي اللي هي 4.75 بلس 88.6 فتنعرفوا المساحه الفارغه اللي عندنا في الديسك دور ديالنا. فهذا هو. Remarque, si la capacité du lecteur de disque dur n'est pas affichée, il suffit de cliquer sur le bouton droite de la souris sur ce lecteur et choisir la commande propriété. في حالة ما يعني لا كاباسيتي السعه ديال ليكتور ديسك دور ديالنا ما بانش لينا ولا ما ظهرش، فقال لك يكفيكم انكم تضغطوا على لا سوري ديالنا في البوطون دوات فغادي تفتح ليك هاد ليماج هادي، فتتنزل حتى البروبريتي تتكليكي عليها وتما تتبدا الخدمه ديالك. فتتكليكي على بروبريتي وتما تيعطينا يعني ديسك لوكال سي وكذلك ديسك لوكال دي، وتنعرفوا لا كاباسيتي ديالهم بالجمع بيناتهم. يعني الكاباسيتي توتال ديال هاد لي ديسك دور هو لو توتال ديال ديسك لوكال سي زائد ديسك لوكال دي. فمن بعد ما كليكينا وخرجت لنا بروبريتي فتتفتح لينا هاد ليماج هادي. فتندير معكم لا ريبيتيسيون يعني مراجعه. فتتفتح لنا هاد ليماج هادي، يعني ها هي بروبريتي دو ديسك دور لوكال سي، يعني هذا واحد فيهم. فتمشيو للجينيرال، هنايا تنختاروا الجينيرال باش نقراو هاد لي زانفورماسيون. فليسباس utiliser يعني هو المستعمل عندنا 291 جيجا اوكتي. وبالنسبه للاسباس ليبر يعني المساحه الحره اللي عندنا هي 6.86 جيجا اوكتي. وبالنسبه للتوتال ديال هاد المساحه ديال الديسك لوكال ديالنا فهي 297 جيجا اوكتي. فبالنسبه لهاد 291 جيجا اوكتي هو ليسباس يوتيليزي يعني المساحه المستعمله 6.86 جيجا اوكتي ليسباس ليبر. وبالنسبه ل 297 فهذا جيجا اوكتي بالنسبه للسباس توتال ديال هاد ليسباس يوتيليزي بلس ليسباس ليبر غيعطينا ليسباس توتال. فهاد ليكزارسيس 1 كندرسو معاكم يعني شفهيا في لي ترانسفورماسيون نيسيسير. فعندنا 3 جيجا هرتز شحال فيها من هرتز، يعني عطيتكم جدول ديال التحويلات. فتنضربوا 3 في 1000 في 1000 في 1000 ففيها 3 في 1000 على بويسونس 3 هرتز. بالنسبه ل 80 جيجا اوكتي شحال فيها من اوكتي؟ فيها 80 في 1024 على بويسونس 3، يعني 80 جيجا اوكتي تساوي لنا 80 في 1024 على بويسونس 3. 800 ميجا هرتز شحال فيها من هرتز؟ هي 800 في 1000 في 1000 هي 800 في 1000 على بويسونس 2. غادي نمشيو ل 512 ميجا اوكتي شحال فيها من اوكتي؟ يعني بالاوكتي تنخدمو ب 1024 وبالهرتز تنخدمو بال1000. اتونسيون يعني الهرتز في 1000 والاوكتي
في 1024. لي 512 ميجا أوكتي هو 512 فوا 1024 à la puissance 2. 1 تيرا أوكتي شحال فيها من جيجا أوكتي؟ هي نفسها 1 تيرا أوكتي تساوي لنا 1 جيجا أوكتي. بالنسبة ل 1 تيرا أوكتي شحال فيها من أوكتي؟ يعني هي 1 فوا 1024 فوا 1024 فوا 1024 فوا 1024 يعني غنقولو 1 تيرا أوكتي est égal à 1024 à la puissance 4 تعطينا هي واحد الأوكتي. واحد تيرا أوكتي هي 1024 à la puissance 4 octets. Exercice numéro 2. Dans un magasin, il y a des unités centrales ayant la caractéristique suivante. في واحد المجازا عندنا واحد لي زونيتي سنترال ديال الاورديناتور اللي عندهم المميزات التاليه. عندنا اول يونيتي سنترال عندها البنتيوم 4 1.6 جيجا هرتز و 80 جيجا اوكتي و 2 جيجا اوكتي تور. وعندنا يونيتي سنترال 2 عندها اي 5 3 جيجا هرتز و 300 جيجا اوكتي 8 جيجا اوكتي و تور. عندنا كذلك لونيتي سنترال نيميرو 3 المميزات ديالها كور دو ديو 3 جيجا هرتز 120 جيجا اوكتي و 4 جيجا اوكتي و ديسكتوب. فغادي نبداو بلونيتي سنترال نيميرو 1. بالنسبه لونيتي سنترال نيميرو 1 فبالنسبه للبنتيوم 4 فتنعنيو به هو لو تيب دو ميكرو بروسيسور. لو تيب دو ميكرو بروسيسور بالنسبه ل 1.6 جيجا هرتز فهو الفيتاس ديال الميكرو بروسيسور. علاش؟ لاننا تنقيسوا السرعه ديال الميكرو بروسيسور بالهرتز. اما عندنا هنايا واحد جوج القيم اللي فيهم جيجا اوكتي جيجا اوكتي. فالكبيره القيمه الكبيره تنعتبروها ديال ديسك دور الكاباسيتي ديال ديسك دور. اما بالنسبه لدو هاد الصغيره فهي لا كاباسيتي ديال لا غام. وهاد التور تتعنا ان هذيك لونيتي سنترال اللي عندنا راه هي ديك اللي تتكون اوريزونتال اللي واقفه. لونيتي سنترال اللي تتكون واقفه بالطول. اما ديك اللي تتكون عريضه هكا ومبسطه فتنسميوها ديسكتوب. ديسكتوب. فغادي نمروا لونيتي سنترال نيميرو 2 اي 5. شنو هو اي 5؟ هو تيب دو ميكرو بروسيسور. هو لو تيب ديال لو ميكرو بروسيسور 3 جيجا هرتز. شنو تعني لنا كذلك؟ تتعني لنا الفيتاس ديال الميكرو بروسيسور 300 جيجا اوكتي وعندنا 800 جيجا اوكتي. فكيف ما قلت لكم القيمه الكبيره 300 تناخذوها ديال ديسك دور الديسك دور. اما بالنسبه للويت فديال لا غام. الويت ديال لا غام لا كاباسيتي 300 ديال جيجا هرتز يعني ديال ديسك دور ولا كاباسيتي ديال لا غام هي 8 جيجا اوكتي. فبالنسبه للتور كذلك هو داك لونيتي سنترال اللي بالوقفيه يعني اللي فحال هكا تيكون واقف لونيتي سنترال. اما لونيتي سنترال نيميرو 3 كور دو ديو. هاد الكور دو ديو شنو هو تيب دو ميكرو بروسيسور. بالنسبه ل 3 جيجا هرتز فهو الفيتاس كذلك الفيتاس ديال الميكرو بروسيسور. عندنا هنايا جوج ديال القيم كذلك هادشي غير تيتكرر. يعني عندنا 120 و 4 120 القيمه الكبيره قلنا هي لا كاباسيتي ديال ديسك دور وكذلك 4 فهي لا كاباسيتي ديال لا غام. اما بالنسبه للديسكتوب الديسكتوب هو ديك لونيتي اللي تكون هكا تكون منزله ولا متكيه ولا ناعسه ولا المهم ما تكونش واقفه ما تكونش فيرتيكال ولكن تكون اوريزونتال فتنسميوها ديسكتوب. فكان هذا هو الشرح ديال الشاكلين في هاد لونيتي سنترال لي 3 لونيتي سنترال اللي عندنا. Question numéro 1. Que signifie chaque ligne dans un cadre? فبالنسبة لي راه شرحتها لكم ولكن عندنا بنتيوم 4 شنو تيسينيفي لينا لو تيب دو ميكرو بروسيسور. كيف ما شرحت لكم لو تيب دو ميكرو بروسيسور 1.6 جيجا هرتز هو لا فيتاس دو ميكرو بروسيسور. لا فيتاس دو ميكرو بروسيسور.
عندنا 80 جيجا اوكتي و 2 جيجا اوكتي، فعندنا قيمة كبيرة اللي سنعتبرها ديال لا كاباسيتي دو ديسك دور، اما القيمة القليلة والصغيرة فتتكون هي ديال لا غام، لا كاباسيتي السعة ديال لا غام. فالتور بالنسبة لهنايا لا ناتور دو نيتي سونترال، يعني لا ناتور الطبيعة ديال هاد لي نيتي سونترال. بالنسبة للتور فهو اللي تيكون واقف، يعني هو اللي تيكون اوريزونتال، دوك لي نيتي سونترال اللي تيكونوا واقفين. اما بالنسبه كيف ما شرحت لكم الديسكتوب فتيكون اوريزونتال وتيكون عريض ما تيكونش واقف. غادي نشوفوا الدوزيام كيسيون. Question numéro 2. Combien de caractères, lettres, chiffres et symboles je peux stocker dans le disque dur de la première unité centrale? بالنسبة la première unité centrale فكان يعني جيجا اوكتي ديالها 80 جيجا اوكتي. فشحال يعني السؤال المطروح هو شحال من كاركتير يمكن لينا نستوكيو دون لو ديسك دور. تنشدو تنقبطو هذيك 80 تنضربوها في 1404 3 ديال المرات. 80 في 1024 عفوا 1024 3 ديال المرات. وبيان تنقولوا بطريقه اخرى 80 مضروبه في 1024 على بويسونس 3، فتنلقاو العدد ديال لي كاركتير اللي تنبحثوا عليهم. Troisièmement, نشوفوا combien d'opérations par seconde peut faire le microprocesseur de la première unité centrale. فبالنسبة للبروميير unité centrale فشفنا أن كاين فيها 1.6 جيجا أوكتي، راه كلشي مسجل عندكم هنايا. فخدموا هاد لي زيكزارسيس. فعندنا 1.6 جيجا هرتز، فشحال فيها من شحال فيها من هرتز، يعني تنشدو 1.6 تنضربو في 1000 à la puissance 3 تلقاو يعني les opérations par seconde. هكا تنجبروا كل اوبيراسيون par seconde. فهاد 1.6 تنضربو في 1000. علاش؟ حيت هنا عندنا الهرتز نضربو في 1000 في 1000 في 1000. Quatrièmement, laquelle de ces trois unités centrales qui possède la meilleure configuration justifiez votre réponse. بالنسبة لينا غادي نحاول نرجعكم لونيتي سونترال اللي شفنا ديجا. فهادو هما لونيتي سونترال اللي تكلمنا عليهم، لونيتي سونترال نيميرو 1، unité centrale numéro 2 ou l'unité centrale numéro 3. هادو هما اللي الكاركتيرستيك ديالهم، المميزات ديالهم. بالنسبة يعني لا مايور هي الاي 5. الاي 5 هي لا مايور، تيتبعها كور دو ديو هو الثاني، واخر شيء هو البنتيوم 4. دونك فالاي 5 هو لا مايور ديالهم كاملين. بالنسبة للجواب سي لونيتي نيميرو 2 اللي فيها الاي 5 car son microprocesseur i5 est la plus puissant، اللي يعني عنده لا بويسونس كبيرة. فغادي نشوفوا la question numéro 5. Relié par une flèche chaque unité centrale avec un prix raisonnable. عندنا l'unité centrale numéro 1 و l'unité centrale numéro 2 و l'unité centrale numéro 3. فبالنسبة لهادو كيف ما قلت لكم أنا فالإي 5 هي لا مايور، تبعها الكور دو ديو وبالنسبة لآخر شيء هو البنتيوم. يعني دائما غادي يكون بالنسبة للثانية راه هو لا مايور ولا غيكون 2000 درهم. أما بالنسبة للكور دو ديو اللي كانت هي لونيتي سونترال 3 هي 850 درهم، وبالنسبه للونيتي سونترال نيميرو 1 فعطيناها تقريبا 300 درهم. فكان هادو غير نسبيا تقديريا على حساب حنايا تنكلاسيو لا مايور من اللي هي احسن من اللي هي شويه. فبالنسبه فانتم عقلوا ان الاي 5 هو لا مايور، الكور دو ديو هو الثاني، والاخر هو البنتيوم 4. فهكا تناخذوا يعني باش نديروا لا كومباريزون بيناتهم. اكزرسيس نيميرو 3. فعندنا هذه اللي تتسمى، لاحظوا مزيان، هذه هي اللي تتسمى لا كارت مير. لا كارت مير لاحظوها مزيان، عقلوا عليها. دون ان اون مي يعني في واحد، ها هي واحد. شنو درنا؟ الميكرو بروسيسور. لو ميكرو بروسيسور هو هذا. دون دو اون مي لا رام، هذه هي لا رام. و دون 3 اون مي la nappe
qui relie le disque dur avec la carte mère. بالنسبة لثلاثة فهي هذه la nappe qui relie le disque dur avec la carte mère. فولا بد انكم خصكم تعرفوا هادو، فديجا شفناهم ولا مانع انني غادي نوريهم لكم من بعد باش تذكروهم. فغادي تشوفوا هاد لي زيماج وغادي تحاولوا انكم تعقلوا ولا تحفظوا هاد الاسماء ديالهم. فبالنسبه نومي لي زيماج سي دوسو، فممكن انكم يعطيوكم سؤال مطروح انكم ينزلوا لكم لي زيماج وانتم تعطيو لهم الاسماء. فبالنسبه لهذه اللي هي عندها لا فورم كبيره ومكتوبه فيها بحال هنايا لا كارت مير، لا كارت مير، لاحظوا ان عندها هادو. وبالنسبه لهذه فهي لا كارت غرافيك، لا كارت غرافيك. اما هذه اللي فيها هادو لا كارت سون، اللي فيها تنخشيو باش تعطينا لو سون الصوت وهكا الصوتيات. اما هذه لا كارت ريزو اللي تنشوفوا بحال فيها يو اس. اما هذه اللي فيها سي دي هي لو ديسك دور، لو ديسك دور. فكاينه كذلك لاليمونطاسيون، هي هذه اللي تدير لنا التبريد، اللي تتبرد، ولا هذه بحال الفرفره اللي كاينه في الاورديناتور. وعندنا هاد لا ناب اللي فيها هاد الصمطه هذه. عندنا لا غام لو ميكرو بروسيسور، هو هذا اللي تنشوفوا فيه هاد لا مارك كور دو ديو، او بيان تنصيبوا فيها الاي 5 او بيان بنتيوم 4. يعني هنا تيعطيونا فيها لا مارك ديال هذيك لونيتي سنترال ديالنا. فغادي نشوفوا كذلك هذا لي بور دونطري او دو سورتي اللي تنصيبوه في اللور في الخلف ديال لونيتي سنترال ديالنا. فهذه يونيتي سنترال ولكن ديسكتوب. ديسكتوب علاش؟ هي عريضه وماشي واقفه، فهذه عريضه. يعني لي بور دونطري او دو سورتي فيها كلشي ديال المداخل وديال المخارج اللي تستخدم بهم هذيك لونيتي سنترال. وهنا عندنا لي كونيكتور ديكستونسيون، لي كونيكتور ديكستونسيون. فما عليكم الا انكم تتعقلوا على هاد لي زيماج هادي، تحاولوا تحفظوهم، يعني اللي حيت عندكم هادشي في الامتحانات. دوزيام شابيتر لو ريزو لوكال، وهو الشبكه المحليه. بتيتان لو ريزو انفورماتيك، وهو شبكه الكمبيوتر. Un réseau informatique est un ensemble d'ordinateurs et périphériques reliés entre eux. يعني un réseau informatique واحد الشبكة ديال الكمبيوتر وهو مجموعة ديال لي زورديناتور، ولي بيريفيريك هما دوك العناصر. بحال هاد العناصر لي بيريفيريك بحال لا سوري، بحال لامبريمونت، بحال لي باف، بحال هادو هما لي بيريفيريك اللي تنزيدوهم على لورديناتور entre eux، اللي تنجمعوهم فيما بينهم. Deuxièmement, le réseau local. كيف ما قلنا le réseau local وهو الشبكة المحلية. Un réseau local est un réseau informatique وهو يعني هو شبكة ديال l'informatique limitée qui peut être situé dans un cybercafé اللي ممكن أنه يكون في مقهى ديال الانترنت، une banque في مصرف، une salle informatique في قاعة ديال المعلومات، ou bien في واحد سوسيتي ou bien في واحد شركة ديال الكمبيوتر. فغادي نعاود لكم لو ريزو لوكال. فين تيكون هذا لو ريزو لوكال؟ فين غادي نجبروه؟ تنجبروه اما في المقهى ديال الانترنت او بيان في المصرف، يعني لا بنك، او بيان قاعة ديال المعلومات، ولا كذلك في واحد شركة او جمعية. في شركة ولا جمعية تنصيبوا فيهم هادوك لي بوست فيكس اللي تنشوفوهم، لي بوست فيكس. بالنسبة troisièmement les types du réseau local، الانواع ديال لي ريزو لوكال، الانواع ديال الشبكات المحليه. on peut distinguer entre deux types de réseau local. غادي نستنتجوا انه كاينين واحد جوج ديال الانواع ديال الشبكات المحليه. قلنا بانه كاينين دو تيب دو ريزو لوكال، عندنا واحد سلكي وواحد لا سلكي، سلكي فيليير ولا سلكي سون فيل. فغادي نمشيو للسلكي. سلكي كي اكزيج اون كارت ريزو بور شاك اورديناتور، اللي تيحتاج لواحد لا كارت ريزو لبطاقه الشبكه في كل اورديناتور.
اما بالنسبه وكذلك تنحتاجو دي كابل بور كونيكتي لورديناتور دو سو ريزو، وتنحتاجو فيه كابلات للاتصال. فهذا بالنسبه للريزو اللي هو تيكون سلكي فيليير. غادي نشوفو دابا اللي هو لاسلكي. لاسلكي هو سون فيل. فعندنا هو هذا qui exige une carte réseau sans fil ou un adapteur Wi-Fi USB pour chaque ordinateur. فبالنسبة لهاد الريزو لوكال اللي هو لاسلكي تيحتاج لينا لواحد لا كارت ريزو. شنو هي هاد لا كارت ريزو؟ هي بطاقة ديال الشبكة اللي كذلك تنحتاجو الى ادابتور. اشنو هو الادابتور؟ هو مشترك كهربائي واي في يو اس بي بور شاك اورديناتور، بالنسبه لكل اورديناتور. ادابتور واي في اللي عطاونا هما هادو محول ديال الواي في. الادابتور واي في هو المحول ديال الواي في اللي هو هذا. وكذلك عندنا هنايا كارت ريزو سون فيل واللي هي هذا هو الشكل ديالها. خصكم ولا بد انكم تعرفوا عليهم، تعرفوا كل حاجه الاسماء ديالها، المسمات ديالها. فهذا ادابتور واي في، هذا هو الشكل ديالو بحال اليو اس بي. اما هذا فهي كارت ريزو سون فيل. غادي نشوفوا كذلك كاتريامون لي زافونتاج دان ريزو لوكال، يعني المميزات ديال واحد شبكه محليه. اولا économiser l'argent par le partage des ressources matérielles comme une imprimante، يعني الاقتصاد في يعني نقود pour le partage، في المشاركات ديال مصادر ومعدات بحال الامبريمونت، يعني بحال المطبعه. وكذلك من المزايا ديالو وهو ربح الوقت، gagner du temps par le partage des ressources logicielles comme un dossier، يعني ربح الوقت في هذاك المشاركات ديال لي ريسورس ديال البرمجيات ولا اللوجيسيالات بحال لي دوسي، يعني تربحوا فيهم الوقت في هذاك لو بارطاج. وكذلك عندنا من المزايا كذلك échanger des informations par l'envoi et la réception des fichiers et des dossiers. كذلك عندنا هنا يعني تبادل ديال لي زانفورماسيون ديال المعلومات بار لونفوا، يعني بالارسال كذلك بالتوصل دي فيشي اي دي دوسيي، يعني الملفات وغير ذلك. عندنا كومونيكي envoyer et recevoir des messages، يعني هاد envoyer et recevoir des messages راه معروفين هكا بحال دابا في الفيسبوك بحال هاد المواقع هادو. اما بالنسبه هنا travailler et jouer en groupe، يعني كاين هاد الميزه ديال الاشتغال واللعب كذلك على شكل مجموعات. فمن بين المزايا ديال لي ريزو، المزايا ديال ان ريزو لوكال وهو تيختص لينا في يعني في النقود، وكذلك ربح الوقت وليشونج ديال كذلك التبادل ديال هاد المعلومات ولي زانفورماسيون في هاد لي ريزو سوسيو. كذلك عندنا هنايا communiquer envoyer et recevoir des messages، الارسال والتوصل بلا ميساج. وكذلك تتيح لنا الميزه ديال الاشتغال على شكل مجموعات وكذلك اللعب على شكل مجموعات. troisièmement كاين عندنا troisième chapitre كاين configuration matérielle d'un réseau local. ما معنى ذلك؟ وهو الكونفيغوراسيون هو ترتيب معدات دان غازو لوكال، وهو ديال واحد الشبكه محليه. ترتيب معدات واحد الشبكه محليه. La topologie est la matière dans laquelle les ordinateurs sont reliés entre eux. Il existe trois topologies، يعني كاينين ثلاثه ديال الخصائص. عندنا توبولوجي وهي توبولوجيا خصائص الى ماتيير، وهي الطريقه دو لاكيل لورديناتور اللي فيها الاورديناتور ولا الكمبيوتر سون غوليي اونتر او، اللي تنكونوا رابطينهم فيما بينهم. il existe trois topologies، كاينين ثلاثه ديال الخصائص. لا توبولوجي اون ايتوال، الميزه يعني الخاصيه الاولى، وكاينه لا توبولوجي اون ايتوال utilisation d'un switch اللي تنستعملوا فيها، يعني ليتيليزاسيون دان سويتش كوميتاتور، المفتاح الكهربائي. بحالاش كاين عندنا لو كابل ابير تورزادي، يعني لو كابل ابير تورزادي. وعندنا كذلك لي كونيكتور
RG 45 والسواتش كذلك عندنا لا كارت غيزو. يعني هاد لا توبولوجي اون ايتوال تنستعملوا فيها مفاتيح كهربائيه اللي عندنا بحال هادو، اما تنستعملوا لو كابل ولا لي كونيكتور ار جي 45 ولا سواتش ولا لا كارت غيزو. فالكارت غيزو كيف ما عرفتوا بطاقه الشبكه، سواتش مفتاح كهربائي، لي كونيكتور عندنا هما الموصلات، ولو كابل هما الكابلات معروفين لي كابل. ابير تورزادي، شنو هو البير تورزادي؟ هو واحد الكابل اللي فيه هذيك الحديده الوسطانيه اللي ما تتناش، تكون واقفه، تكون غادا نيشان، فهو هذا هو كابل اي، ولكن تورزادي اللي تيكون متني عليه يعني شي اسلاك اخرين وتيكون الوسط ديالو واحد السلك اللي هو واقف، فهادو هما ان بير تورزادي، فهو زوج ولكن متني ملوي. غادي نشوفوا كذلك بقيه ديال الدرس. Le matériel nécessaire pour créer un réseau local de topologie en étoile. يعني اشنو هما الماتيريال اللي هو ضروري من اجل انشاء شبكه محليه دو توبولوجي اون ايتوال اللي عندها خصائص ديال هاد اون ايتوال. فتنحتاجو اولا لورديناتور، اون كارت ريزو sur chaque ordinateur، تكون في كل اورديناتور تكون فيها كارت ريزو، ان سواتش، كذلك لي كابل ابير تورزادي، وكذلك تنحتاجو لي كونيكتور ار جي 45. فهادو هما لي ماتيريو لي نيسيسير اللي تيحتاجوهم واحد الريزو لوكال دو توبولوجي اون ايتوال. فغوغاردي بيان، عندنا 5 ديال الحويجات اللي تيحتاجوهم هاد الماتيريال نيسيسير اللي تنحتاجوهم في الريزو لوكال دو توبولوجي اون ايتوال، اللي منهم فيهم لي زورديناتور، une carte réseau sur chaque ordinateur, un swatch, les câbles à paire torzadés, وكذلك les connecteurs RG45. فغادي نشوف الخاصيه الثانيه اللي هي لا توبولوجي اون بوس. بحالاش هاد الخاصيه هادي اللي تنستعملوا فيها واحد الموصل على شكل تي. ها هو هاد الموصل اللي على شكل تي، فعنده هنايا تيتقبض من هنا ومن هنا ومن هنا، يعني هو تيتليا من 3 ديال الجوانب. هنا تيسمح لنا اننا نليوه من هنا ومن هنا وكذلك من هنايا. فلاحظوا عندنا هنايا واحد ليكران، كاينه واحد لونيتي سونطرال، فلو دو ديال لونيتي سونطرال فتنستعملوا هاد الكونيكتور سو فورم دو تي اللي عنده الشكل ديال تي، تنستعملوه هنايا. فلاحظوا مزيان انه عنده 3 ديال الجهات منين تنخشيو. كاين الجهه اللي هي برينسيبال، وكذلك عندنا هنايا فين كاين الكابل ايترني كواكسيال فان اللي تيدخل في هذه الجهه، وكذلك تيرميناتور، يعني التيرميناتور هنايا النهايه ديالو. هادو هما فين تنستعملوا هاد الموصل على شكل تي. لاحظوا مزيان تيتستعمل في لونيتي سونطرال في لودو ديالها هاد الكونيكتور سو فورم دو تي اللي تنستعملوه فاش في الخاصيه ديال لا توبولوجي اون بوس. لا توبولوجي اون بوس تنستعملو فيها لو كونيكتور سو فورم دو تي. فلاحظوا مزيان هاد الكابل كواكسيال اللي ديجا تكلمت لكم عليه. هاد الكابل الكواكسيال فعنده واحد يعني فحال واحد هو سليك ولكن تيكون متني بزاف، يعني تيكون متني لدرجه انه تيولي السمك ديالو غليظ، تيكون فوق منه يعني البلاستيك وعاد من فوق منه كذلك اسلاك، فهذا تيتسمى كابل كواكسيال متحد المحور حيت المحور ديالو تيكون بحال تيولي فيكس. غادي نشوفوا الكونيكتور تي، فكيف ما قلت لكم عنده 3 ديال فين تيكون عنده البرونشمون، يعني تنقدروا نبرونشيو هنايا وكذلك هنايا وكذلك هنا. فهذا تنحتاجوه هذا الكونيكتور تي هو باش نخدموه في لا توبولوجي اون بوس. فكل توبولوجي في هاد لي كونفيغوراسيون ماتيريال دان ريزو لوكال فتتقراو فيها لا توبولوجي. كاينين فيها 3 ديال لي توبولوجي. اول واحد شفناه لا توبولوجي اون ايتوال، لا دوزيام لا توبولوجي اون بوس، اي لا ترويزيام غادي نشوفوه دابا هو اخر توبولوجي غادي تشوفوا. في الاول يعني شفنا فيه يعني لي كابل امبير تورزادي وكذلك لي كونيكتور ار جي
45 ولو سواتش وكذلك لا كارت غازون. بالنسبة للثاني التوبولوجي اون بوس فلاحظوا انه كان التركيز على الموصل على شكل تي، الكونيكتور سو فورم دو تي هو اللي كانوا خدموا به. غادي نشوفوا دابا لا تروازيام توبولوجي باش غيتخدم. لا توبولوجي اون انو يعني لوجيكمون يعني منطقيا توبولوجي اون انو عندنا هنايا شحال من اورديناتور 1 2 3 4 5 6 et 7 كلهم ليين بواحد السيرفور ان سول سيرفور. فلاحظوا مزيان ان بالنسبه للتوبولوجي اون انو فتيكونوا بليزيور اورديناتور اللي تيكونوا مليين ولا مبرونشين في واحد سيرفور واحد اللي هو تيكون تيمد ليهم كلهم الطاقه باش يشتغلوا وتيدوز ليهم لا كونيكسيون كاملين. فهذا هو لا توبولوجي اون انو يعني تيكونوا بزاف ديال لي زورديناتور خدامين بواحد سول سيرفور. غادي نشوفوا هنايا هادي لوجيكمون يعني بالمنطق لوجيكمون هادو هو. اما ريالمون يعني في الحقيقه فريالمون utilisation d'un appareil MAU. هاد لاباراي MAU اللي هي هادي اللي تتمد هاد لي زورديناتور كاملين بالطاقه وتيخدموا على حساب هاد لا توبولوجي اون انو. فمني تنشوفوا هاد لي زورديناتور مبرونشين مع هاد لاباراي MAU فتنعرفوا بلي هذا راه كاين فرحنا كاينين في لا توبولوجي اون انو. فلاحظوا هذا بوحدو اللي عنده سيرفور، اما هادو كاينين غير ليكرون كلافيي. فضروري انكم تحاولوا انكم تقبطوا هاد ثلاثه ديال لا توبولوجي. عندنا توبولوجي اون انو، توبولوجي اون ايتوال اللي قلنا تنستعملوا فيه سواتش، يعني من تنجبروا سواتش نهضروا على توبولوجي اون ايتوال. فركزوا توبولوجي اون ايتوال تنستعملوا فيه سواتش هو هذا اللي تيمد لينا لي زورديناتور. عندنا ثلاثه تقريبا اللي تيمدهم يعني بالطاقه وتنخدموا بهذا السواتش. دونك حنا خدامين في لا توبولوجي اون ايتوال. اما بالنسبه للتوبولوجي اون بيس كيف ما سبق وشرحت لكم انكم تتليو ما بين لي زورديناتور ماشي بسواتش وماشي ب ام يو ا. فبالنسبه لنا غادي يخدموا بالكونيكتور سو فورم دو تي. الكونيكتور دو سو فورم دو تي هو لا توبولوجي اون بوس. فكل توبولوجي فعندها الميزه باش يتخدم، فهكا غادي تفرقوا بيناتهم.